دركا نشوفو لي زيتا و لي ستاتيستيك اللي عندنا في اللوجيسيال. ما يخفاش عليكم بلي اللوجيسيال ابار لا بارتي سيزي ديالو و لا بارتي حسابات، كاين لا بارتي ستاتيستيك. لي ستاتيستيك وين نلقاوهم في ايطا. عندنا بليزيور زيتا. نحبو نشوفو باغ اكزومبل لي فونت اللي درناهم، نحبو نشوفوهم سوا بار بياس ولا بار فاكتور ولا بار بون فونت ولا بار ارتيكل ولا بار كليون ولا بار فامي دارتيكل. واش معناتها هادي؟ فونت بار بياس معناتها نشوفو كامل لي فونت اللي درناهم كو سوا بار فاكتور ولا بار بون دو فونت، كاع لي فونت اللي ندارو. نحبو نشوفو لي فونت اللي درناهم غير بلي فاكتور، نشوفو لي فونت بار فاكتور. نحبو نشوفو غير لي فونت اللي درناهم بار بون، نشوفو لي فونت بار بون. نقدرو نشوفو لي زارتيكل اللي تباعو كامل، نقدرو نشوفو لي كليون اللي درنا معاهم لي فونت، ونقدرو نشوفو لي فامي دارتيكل اللي تباعو. نشوفو باغ اكزومبل لي فونت بار بياس، يعطيونا لا بيريود اللي نخيرو باش نشوفو فيها. قال باغ اكزومبل نحبو نشوفو لا بيريود دو موا من البروميي مي لو 31 مي. نحبو نشوفو لا بيريود تاع مي واش درنا فيها. دونك عندنا 3 فونت. الأولانية فيها 90,000 دينار، دارت لو 29/5/2018. لا دوزيام فيها 144,000 دينار، لا تروازيام فيها 144,000 دينار. هامليك لي نيميرو دو بياس اسوسيي. كيما هنا نشوفو بلي كامل سي دي فونت دارو بدي فاكتور. وهاديك لا بيريود تاع لي ستاتيستيك هادو. نقدرو نامبريميو ليطا هدايا ونطلعو لا هيرارشي ونرشيفيوه اكسيتيرا. واش عندنا تاني؟ نقدرو نشوفو لي فونت بار ارتيكل، كيف نديرو لا ميم بيريود. بعنا l'équivalent de 449 820 dinars en TTC bien sûr تاع l'article هذا. C'est le seul article اللي بعناه في هاد لا بيريود هادي. هاوليك لو توتال اشتي وهاوليك لا كونتيتي اللي تباعو. واش نقدرو نشوفو تاني؟ نقدرو نشوفو لي كليون اللي تعاملنا معاهم في لو موا دو مي. فوالا ميتابلاست لو سول كليون اللي خدمنا معاه في لو موا دو مي و بلو ميم مونطون، سي تو افي لوجيك. واش نقدرو نشوفو كوم ستاتيستيك تاني؟ نروح نشوفو دوكا باغ اكزومبل لي زاشا بار بياس، نشوفو كاع لي زاشا اللي درناهم في لو موا دو مي. درنا دو زاشا بدو فاكتور، هاوليك لو مونطون تاع لي دو زاشا وهامليك لي دات. سي الميم برانسيب كيما لي فونت برك في لي زاشا. عندنا تاني اشا بار فاكتور، اشا بار بون داشا، نشوفو لي زارتيكل اللي شريناهم لو بلوس، اللي شريناهم كامل ماشي اللي شريناهم لو بلوس، لي زارتيكل اللي شريناهم في لا بيريود دو موا دو مي. هامليك شرينا بور 714,000 دينار اون تي تي سي. نروح نشوفو دوكا سكي امبورت تاني لو بلوس سي لو شيف دافير اللي ندار. باغ اكزومبل نشوفو لو شيف دافير بار كليون في لو موا دو مي. دونك لو كليون ميت ا بلاس، درنا معاه لو شيف دافير بيان سور يكونو اشتي، درنا معاه هاد لو شيفر هدايا. نقدرو نشوفو لو شيف دافير بار فوندور، هاك شيف دافير بار اوتيليزاتور كيف. اذا كانوا عندنا بزاف لي فوندور نقدرو نشوفو كل واحد والشيف دافير اللي دارو. دونك لو سول شيف دافير اللي ندار سي لادمينستراتور اللي دارو في هاد الكا في الدوسي دو ديمونستراسيون تاعنا. نقدرو نشوفو تاني لا مارج بينيفيسيار بار اوتيليزاتور، نشوفو شاك فوندور شحال دار لا مارج. كيما هنا l'administrateur دار une marge de 126,000 دينار اللي راهي une marge de 50%, ce qui est pas mal. هذا اون غرو l'administrateur نقدروا نفهمو بلي ما دار aucune remise، باع كلش بلا مارج توتال، قدر يبيع sans remise. نشوفو لا مارج بينيفيسيار بار ارتيكل. هنا نشوفو فيك ما صراوش لي ريميز راح نلقاو لا ميم شوز. هاديك اكزاكتومون هاديك لي مارجينا في هاد الارتيكل 50%. عندنا تاني نقدرو نشوفو لي كريونس، ما عندناش لي كريونس بور لو مومون.
ونقدروا نشوفوا باغ اكزومبل ان ايطا كليون. شوفوا ليطا تاع هاد الكليون كاع واش درنا معاه، واش درنا معاه كوم دوفي، كوم بون كوموند، كوموند ليفريزون، كوم فاكتور، كوم افوار، لي روتور تاعو، ميم لي ريغلومون.